انا مش مصدق ان منتخب مصر النهارده قدر يتأهل قدام بنين. حرفيا مباراة من اسوأ المباريات في تاريخ مصر. احنا النهارده ما لعبناش كورة. احنا النهارده كنا بنقدم عته كروي. محمد صلاح ما جاش. مرموش سيء. نص الملعب حدث ولا حرج. المدافعين ربنا يستر عليهم. حارس المرمى بتاعنا بيدي الكرة للمهاجم بتاعهم بيقول له حط هدف في الاكسترا تايم عشان نوصل معاهم اكسترا تايم واللعيبه بتاعتنا تجهد وتموت. احنا بنلاعب بنين يا جماعه واجهدنا. نص اللعيبه بتاعتنا في الاكسترا تايم ماتت حرفيا. عشان ايه؟ لما احنا ربنا كرمنا ومروان عطيه الراجل مش بيزيد وزاد شويه كده لقدام وحط لنا هدف عالمي. لو الراجل قاعد يلعب 10 سنين مش هيحط الهدف ده. هتلاقي الكره ايه خارج الملعب في المدرجات. ربنا كرمه. خلاص. ايه السوق ده؟ انا مش فاهم لعيبه المنتخب عايزه ايه. والله انا مش فاهم. منتخب يا جماعه بنلعبه اشهر لاعب فيهم بيلعب عندنا في سموحه. نخليه يوصل معانا للاكسترا تايم ليه؟ واجي الماتش الجاي الاقي نص اللعيبه مش قادره تجري ونخرج على اول طياره مغادره من المغرب للقاهره. يا كابتن حسام، يا كابتن حسام، انت ليه مصر تلعب ب 4-4-2؟ انت موتت العمق الهجومي بتاعنا. لما تبص في المباراه هتلاقي صلاح بعيد خالص ناحيه اليمين ومرموش عكسه ناحيه الشمال. والعمق الهجومي بتاعنا ضايع. انت كده مش هتخوف اي حد من المنتخبات الجايه. انت حرفيا بتقدم كرة مضحكة. يا ابني احنا خدنا كذا بطولة ورا بعض مع حسام مع حسن شحاتة. ربنا يشفيه يا رب. كنا بنلعب براس حربة. انت ليه بتخترع؟ ما انت عندك ثلاثة. انت ليه جايب ثلاث رصان حربة معاك ومركبهم الطيارة ودافعين فلوس دساكر بتاعتهم عشان تقعدهم بره؟ العب بمصطفى محمد. خلاص تريزيجيه اتصاب مش هيلعب تاني مثلا. نزل لي مصطفى محمد يا جدع. في ايه؟ عايز تلعب تريزيجيه لعبه. بس لعبه في نص الملعب مثلا يعمل لك زياده. الراجل عنده مجهود. لعبه. لكن مش اسلوب. وليه مصر في كل مباراه تلعب باتنين ارتكاز؟ ليه حمدي ومروان مع بعض في نص الملعب؟ هما الاتنين بيأدوا نفس الادوار ونفس الاداء. هما الاتنين بيقطعوا الكور بس. كل فكرتهم عن الكوره ان انا اقطع الكوره وفي الاخر ببصيها لورا مش بعمل حاجه تاني. فاحنا كنا سيئين جدا وكملت طبعا باصابه محمد حمدي وتريزيجيه والدنيا ضاعت خالص عشان بنلاعب بنين. يا جماعه احترموا عقولنا بقى. يا كابتن حسام ركز بالله عليك.